السلام عليكم. اليوم رانا في المسجد احمد بن حنبل، مسجد احمد بن حنبل في حي 90، حي 90. المسجد هذا الله يبارك ما شاء الله طاح في عامين، طاح كاع الجامع، طيحوه القديم ورجعوه مسجد جديد الله يبارك ما شاء الله في عامين مدة. الصومعة اكبر صومعة، هذه الصومعة اكبر صومعة، همسة اكبر صومعة، وراه مازلت لها درجة هذه كاع الله يبارك، مازلت لها درجة ان شاء الله. باش نطالبوا المحسنين ان شاء الله يا رب العالمين اصحاب المال الالتفات لهذا المكان. راح يديروا هنا اقسام عربيه، هنا مكان تاع قران كريم، راح يديروا زوج اقسام للبنات والنساء وزوج اقسام للرجال والاولاد. هنا ربع اقسام تاع قران كريم هنا، والمسكن تاع الامام هنا ثاني، المسكن تاع الامام. باش نطلبوا المحسنين يكملوا لنا المسجد هذا، يكملوه لنا ان شاء الله يا رب العالمين. وباكم ندخلوا داخل المسجد ان نوريكم الفراش اللي جابوا المحسنين والمصلى تاع النساء. اروح معايا، رانا في المسجد، داخل المسجد. الفراش، صور لي الفراش، الفراش الله يبارك ما شاء الله. هذا الفراش راه جابوا واحد المحسن، هذا الفراش راه جابوا واحد من المحسنين بارك الله فيه. عندي تنبيه للناس، الانسان كي يدخل من بيت الوضوء، هاي بيت الوضوء، روح لبيت الوضوء. روح لبيت الوضوء. اشعل هنا بيت الوضوء. هنا في بيت الوضوء نوصيكم النظافة، لازم النظافة من الايمان ونسخ من الشيطان. الانسان ما يخسرش الماء. السباله عندك الطاس، ها هو الطاس والسباله، ادي قد الطاس، نص طاس ولا طاس، ما تخسروش الماء، ما تبدروش الماء. والمرحاض ها عندك المرحاض، قيسوا الماء كيف خارجين الماء، ها هو، ها السبابين، ها الطاس، ها البلقه، قيس الماء كي تجوا خارجين، قيس الماء، ارمي الماء من وراءك، ما تخليش الاوساخ. نقوا الصابون كاين، كلش كاين، كل خير. لازم الحفاظ، الحفاظ على بيوت الله، فهمت؟ الفراشة عندك باش الانسان كي يجي خارج منها بليت الوضوء لازم هنا ينحى التقاشير، التقاشير خاصة الجوارب اللي كانوا موسخين، ما يخسرش الفراش الانسان. هنا ما يدخلش الانسان كرعيهم مشمخين الفراش، وما ديروش لافار. هنا كاين اللي يلقى لافار هنا في الفراش، وكاين اللي يمسح حتى الخنونه يمسح في الفراش. لا، الانسان والكبير ينصح الصغير، كي تعود القبار ولا حاجه ديما الانتباه للجامع يبقى نظيف، ديما حاطوا لنا الفراش ما تخسروش. هذا الفراش شوف واحد من المحسن الله يبارك قال لنا الفوق ان شاء الله يا ربي في الطابق الفوقاني راح يجيبوا لنا واحد، فهمتوا؟ ديما الانسان نوصوكم على النظافه، خاصه الاثار، الانسان يلقى اوساخ ينقي، يعاون، الكبير ينصح الصغير، ديما نوصوكم. وبارك الله فيه الناس اللي سعوا وجابوا لنا الفرش هذا، بارك الله فيهم، ربي يحفظ اولادهم ان شاء الله يا رب العالمين. والمزيد من المساجد النجاحات ان شاء الله لاصحاب الاعانه. روح معايا تاع النساء. هذا المسجد تاع الرجال، هذا تاع الرجال الدخله، ومن الدخله تاع النساء، من الدخله تاع النساء مسكين. هذه الصومعه برا تما، راح تدخل معايا، راح تدخل معايا السيستم هاي باش الانتباه للنساء. هذا مكان خاص بالنساء، راه قريب يوجد الله يجزيكم الله خير كل شيء. هذا المسجد تاع النساء البيات. هاي المرحاض، هاي المرحاض هنا، المرحاض هنا، فهمتوني؟ المرحاض ها المسجد، ها عندك العربية كما يصوتكم الصومعة. الأقسام قلت لكم أربع أقسام إن شاء الله للبنات والأولاد إن شاء الله يا رب، والرجال والنساء إن شاء الله. يبقى مسكن تاع الإمام إن شاء الله. نطلبوا المحسنين يزيدوا يكملوا الجامع إن شاء الله يا رب العالمين، وربي يحفظنا ويحفظ بلادنا إن شاء الله. وكما وصيتكم الفراش، الفراش راه جابوا راجل من المحسنين، راجل من أصحاب الخير، ربي يكافيه وربي يحفظه ويحفظ كاع بيوت الله إن شاء الله يا رب العالمين. ورانا مقبلين على رمضان إن شاء الله يا رب العالمين. وصوا الناس والصلاة، ما تقولش الإنسان يصلي في رمضان ولا، جبدوا الناس لرواحكم وخليه يصلي. أنصح خوك، أي إنسان ينصح، النصيحة، الدين النصيحة، أنصحوا الناس. ان شاء الله يا رب العالمين، وربي يحفظ بلادنا وان شاء الله يا رب العالمين. شكرا وتحيا الجزائر والى اللقاء. شكرا.